الرسائل بيننا قد أصبحت متثاقلة، صوت البرود يلفها، وكأن كل حروفها صارت فتات عواطف مثل الزهور الذابلة. أنا أرفض الحب المؤقت بيننا، خير لقلبي أن يموت ولا يعيش معذبا. ما صارت الأعذار تعني خاطري، اختر طريقا واضحا حتى أريحك من عناء مشاعري. إما الحضور بملء قلبك دائما، أو ابتعد عن ناظري، فقد مللت شوق يأتي باردا بتكلف ومجاملة. فرق كبير في المشاعر بيننا، ما بين أصدقها وأخرى زائلة. فالحب في قلبي كفرض واجب، والحب عندك ليس إلا نافلة.